بحكم باننا تاهلنا الى الثمن النهائي. هذا الانجاز اللي ما عمر الكراغلة غادي يحققوه. هذا حديث اخر، غادي نتكلموا على المنتخب المغربي الوطني الذي تأهل إلى ثمن نهائي كأس العالم للشبان المنظمة في قطر. نتكلم عن المنتخب المالي، أنا عندي واحد الإحساس أن إذا ربحنا هذا المنتخب هذا نقدر نوصلوا حتى للنهاية. المنتخب هذا، المنتخب المالي، هو منتخب قوي قوي جدا، كيلعب بروح تنافسية، عنده لاعبين كيلعبوا في مدارس أوروبية. المدارس الأوروبية كتتجه لهاد اللاعبين الأفارقة بحكم بأن عندهم واحد النفس، واحد الروح قتالية. إلا رديتو البال، المدارس العالمية الكبرى كتستقطب هاد اللاعبين هادو من الصغر ديالهم. donc هذا المنتخب المالي هو منتخب قوي. انا كنقول بان واحد صعيب ان نربحوا هذا المنتخب هذا، من غير الا كانت الروح القتالية قوية للمنتخب الوطني. صعيب صعيب. الى انا قلت لك الا ربحنا المنتخب المالي في الماتش الجاي، راه غادي نقول لكم بان نضمن لكم اننا غادي نتاهلوا للنهاية.